Ils sont comme vous. الجزار اللي يدخل في اللحم ويدرح في اللحم، وش هي الفرق بينه وبين جنرال سرق بابور وخلى نص الشعب جيعان؟ الاخر ورهج الشعب. Oui l'inventeur، او قلنا ما نحكموش بالحبه سيدي، ما نحكموش ب l'individu. On parle de société خامجه en général. اللي يدخل الجزائر خامجه، من les rues تاعكم خامجه. جيتو نضاف les rues تاعكم نضاف، جيتو نضاف les hôtels تاعكم نضاف، جيتو نضاف فهمكم في الهضرة نضاف. حنا في الجزائر بكل عاد الراجل يخاف يخرج مع خوه ولا مع باباه ولا alors مع مو مرتو ما كانش كاع، ما كانش كاع. في وقت قريش وما كانش تطيح في الطريق هكذا. ما تقوليش ما تجمعش وتجمع وما شوف مع وضعيتك في البلاد وروح هضر معايا من بعد. شوف برك مول ال restaurant ما يحترمكش parce que يخدم في الخماج وانت تشوف ويزيد يبيع لك. اللي حاكم ال guichet تاع الصوارد ما يمدش الصوارد ويغلق كيما يحب، وساعات ما عندوش وساعات يبزنس فيهم، تعطيه تشيبا يجيب لك الدراهم للدار. شوف حالتك. هادو هما les vérités. واحد يجيك ضارب بالع الكاشيات مصور خاز في يدو قريطه وقاعد برا يقول لك سلكني parking، هكا دولة في راسو دولة. واحد حاكم طرف في البحر دار فيه les parasols قال لك تاعي sinon نولي نكريسي، يجوزو normal sinon نكريسيو، ما تخليوناش نكريسيو، ما نخليكش تكريسي، ما نخليكش وكريسي. شوف نهبط ربك للصحراء، شوف تعرف وش هي تعود توحد الرب يديك. Vous avez besoin de ça. ها واش لازم في الجزائر. Mais sinon لا فرق بين عامة الشعب والنظام اللي حاكمه. نتوما اللي عطيتو القوة للنظام هذا بالجهل تاعكم، بالغباء نتاعكم، je sais pas ما على باليش الظروف ربي ساخطكم، je sais pas ما على باليش، مانيش داخل في كما قالوا القاوري les voies du Seigneur sont impénétrables. Donc voilà, nous ce qu'on conseille maintenant, ce que moi je conseille dans la lutte, parce que il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup حوايج بزاف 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 يبانوا لكم تافهين بصح يقدروا ينداروا. Et il commence à créer une société, à faire émerger une société. واحد قال لي الشعب الجزائري ما يفهمش، ضحكت. داير كنت نحكي مع واحد السيد في التليفون وقلتها له، قلت له على بالك باللي شعب موش قاري وعنده انتاج ثقافي فني تاع شارع، ce qu'on appelle l'art de la rue، كيما اللي عندهم les enfants تاع الجزائر، ça veut dire c'est des enfants très intelligents. بصح والديهم خانوهم، والديهم les ont trahis، parce que والديهم خباته كيما ال système هذا. بعد راحوا الولاد ضحية، راحوا الولاد ضحية. Voilà. Donc, il faut faire ce qu'on appelle un petit audit, كل واحد مع نفسه, et commencer à travailler, à créer, à devenir déjà un autodidacte. حوس بيوشي، اقرا وحدك، خليك من سياسة اسمع، خليك من الامام هذاك اللي طالع فوق المنبر ولابس لي 40 قندوره وداير لي قنور، ما نعرف منين جاب السلطة تاعو هذه، وتسمع له نتايا ويغنجق عليك وتجي خارج نتايا تغنجق على الاخرين. على بالكم باللي كاين زوج حوايج avant de couper le live، كاين زوج حوايج ما يمشيوش مع بعض، الجهل والاسلام والفقر والاسلام ما يمشيوش مع بعض. لا كان لقيتو امه قالوا لكم حنا مسلمين لقيتوهم فقراء كذابين ماشي مسلمين ام مسيلمين. لا كان لقيتو ناس جاهلين ماشي قاريين وقال لكم حنا مسلمين، لا لا انتم مسيلمين ماكمش مسلمين. Parce que مسلم وجاهل ما تمشيش، مسلم وفقير ما تمشيش، وما تمشيش. Voilà. Donc je remercie tout le monde. شكرا للجميع. Merci de m'avoir supporté pendant les 30 minutes. Et le combat, il continue. Le militantisme, il continue. Je souhaite à toutes les formations, quelles que soient les tentatives, de réussir. Mais je maintiens la démission تاعي du GUN et la démission تاعي du CRN. Ça, c'est clair. L'activité politique اللي كانت من قبل ما كانش منها, ça ne m'intéresse plus. Maintenant, le militantisme نتاعي, il prend ce qu'on appelle le chemin du soft power. Tout simplement. Et dans le chemin du soft power, je prends ce qu'on appelle أحادية الفكرة. Donc l'unicité de l'idée. Celui qui me comprend, qui partage mon idée, peut apporter des améliorations. On peut être ensemble. Celui qui veut une autre idée, pas la peine de me l'exposer. يروح يديرها وحده من هي بعيد عليا. Et je ne suis pas un démocrate. Et je ne le serai jamais. Je suis un technocrate et je le resterai toujours. Merci à tous.